متابعين ماروكة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كما العاده كنقول لكم السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا العدد الريادي الاخباري لهذا اليوم اللي غادي نطرقوا فيه بطبيعه الحال اخر اخبار ومستجدات فريق الرجاء البيضاوي. كنتمنى منكم كالعاده تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير، دعمونا بالضغط على زر الاعجاب، التعليق على الفيديو، الاشتراك في القناه، ونبداو على بركه الله. اول خبر كما طرقنا له سابقا وقلنا لكم بان أيمن الخماسي الظهير الأيسر في الفريق القبرصي سيلتحق بمدينة الدار البيضاء للكشف الطبي بطبيعة الحال وتوقيع العقد الرسمي بينه وبين الرجاء البيضاوي. فبطبيعة الحال أمور مشات كما هي كانت متوقعة ولله الحمد، تم التوقيع للظهير الأيسر. فأسطورة الكلمات التي خرجت مؤخرا وكانت رغبة من النادي ومن المسيرين ديال فريق الرجاء البيضاوي على خطة ديباناج بطبيعة الحال لوضع بلال ولد الشيخ كظهير أيسر، قد باءت بالفشل بطبيعة الحال. كاين ضغوطات من طرف الجمهور لأن النادي ماشي نادي عادي، نادي هو النادي الرجاء العالمي، النادي اللي عطى الكثير والكثير للبطولة الوطنية وأيضا لإفريقيا. فما يمكنش أنك توصل أن يلعب الرجاء ويكمل الموسم ديالو بدون ظهير ايسر. فنتمنى هذا الظهير ايسر يكون في التطلعات ديال جماهير فريق الرجاء البيضاوي ونادي الرجاء البيضاوي. من جهه اخرى الاخوان، الرجاء البيضاوي يدخل في مفاوضات مباشره مع نادي اتحاد ليعقوب المنصور للتعاقد مع اللاعب عادل الخلوفي، خطوة رسمية من إدارة فريق الرجاء البيضاوي تعكس جدية النادي في حسم الصفقة. مسؤولين فريق الرجاء البيضاوي أو أحد المسؤولين ديال فريق الرجاء حل بمدينة الدار البيضاء لفتح باب التفاوض مع الفريق الرباطي. عرض مالي مهم قدم لشراء عقد اللاعب، إعجاب المدرب دافيد فادلو بإمكانيات خلوفي بعد تقرير تقني مفصل، إحصائيات دقيقة ومقاطع فيديو عززت قناعة الطاقم التقني لفريق الرجاء البيضاوي. اللاعب يبلغ من العمر 26 سنة ويعيش قمة الجاهزية البدنية حاليا. قيمة السوقية تناهز 180 ألف دولار، صفقة محتملة تجمع بين فريق الرجاء البيضاوي وبين أيضا فريق يعقوب المنصور. ومن جهة أخرى، فريقين ليبيين قدموا عرض لفريق الرجاء البيضاوي بخصوص اللاعب عبد الله خفيفي وايضا ايوب المعموري. فالعرض الاول اللي قدموه لعبد الله خفيفي اللي كان الاداء ديالو بطبيعه الحال ستابل هذا الموسم هذا وتقاتل في جل المباريات الاوليه لفريق الرجاء البيضاوي. فهذا العرض هذا العرض الليبي اللي قدمته احد الفرق الليبيه لفريق الرجاء البيضاوي قوبل بالرفض. وايضا عرض ثاني قدم للاعب ايوب المعموري اللي نقدروا نقولوا انه كان عرض مغري جدا. فريق ليبي عرض على فريق الرجاء البيضاوي عرض بقيمه 600 مليون سنتيم. هذا الفريق الليبي الاخوان هو اهلي بنغازي، اللي شافوا الاحصائيات ديال اللاعب ايضا تتبع ديالو في جل المباريات. فكان رد لإدارة فريق الرجاء البيضاوي أنها رفضات رفضا باتا أنها تفاوض فريق أهلي بنغازي وتسرح اللاعب أيوب المعموري. على العموم خطوة كنظن أنها إيجابية للحفاظ على الركائز. ما يمكنش الإخوان أننا نبقاو نبيعوا اللاعبين لأن علاش خصنا نحافظوا على التركيبة البشرية متوازنة وما نطيحوش في الأغلاط اللي داروه الفريق الغريم التقليدي. نعم وصحيح وأكيد شفنا الغريم التقليدي كيفاش أنه حسم الصفقات بالملايير، كنظن أنه مليار أو مليار ونص، وتبعها بروباغندا كبيرة جدا من طرف الإعلام. في المقابل جاء الخبر السيء اللي هو أنه باعوا عزيز وباعوا أيضا اللاعب لورش. وللأمانة هاد جوج الصفقات راه حسن من الصفقات اللي دارهم حاليا الرئيس ديالهم. على العموم كنظن أنه الأزمة اللي عندهم حاليا أزمة مالية بطبيعة الحال، لأنه كلفوا النادي أكثر من القيمة ديالو، وحاجة طبيعية أنهم غادي يبداو يبيعوا في اللاعبين ديالهم. من جهة أخرى الإخوان، محمد زريدة لاعب السابق لفريق الرجاء البيضاوي على الرادار ديال فريق الرجاء البيضاوي، ممكن يرجع بشكل كبير لفريق الرجاء البيضاوي. محمد زريدة اللاعب الحالي لاتحاد طرابلس
أصبح أولوية للمدرب والطاقم الرجاوي دافيد فاتلو، وحطوا الرجا حطوا عرض رسمي للاعب اللي كيحاول انه يفسخ العقد ديالو بالتراضي مع الفريق ديالو اتحاد طرابلس. الرجاء البيضاوي قدمات عرضا لأهلي طرابلس للتعاقد أيضا مع اللاعب يحيى جبران، وكان حديث عن 150 مليون سنتيم اللي كسر العقد، ولكن بمنحة سنوية مرتفعة. الفريق الليبي لا يريد التخلي عن اللاعب يحيى جبران. نقدر نقولوا أنه مسألة عودة زريدة حسب وليد أمانة، حسب بعد الدردشة ديالي مع بعض المكونات فريق الرجاء البيضاوي، أن مسألة عودة زريدة واردة الدراري، كونوا واقعيين. بخصوص اللاعب يحيى عطية الله، كنظن الأمور شوية صعيبة لأن اللاعب كان ليبر في الصيف، فهنا كنمشيو حنا حتى كنصعبوها علينا، عاد كنبغيو نتعاملوا معها، ما كنبغيوش نتعاملوا مع السهلة. فالآن نقدروا نقولوا أنه زريدة واحد النسبة ديال 80% قريب الفريق الرجاء البيضاوي. من جهة أخرى الإخوان، فريق ليبي آخر يبدي استعداده للتفاوض مع فريق الرجاء البيضاوي من أجل الظفر بخدمات الجناح السنغالي عثمان ساخو، اللي هو هذا الفريق هو النصر الليبي. أنا شخصيا كنعطي الضوء الأخضر، يعني بحال اللاعب ساخو راه ما غتندمش عليه الا بعتيه واستفدتي منه، لانهم عندهم ما يقدم حتى شي اضافه لفريق الرجاء البيضاوي. اللاعب اللي يقدر يلعب جوج مباريات 3 ويغبر، هذا واقع الدراري، هادشي عشناه ماشي مره ماشي جوج مع ساخو. فاحسن قرار كنظن انه ساخو، وهادشي اللي كنظن ان الاداره فريق الرجاء البيضاوي حتى هي غادي كتميل لهذا الطرح هذا. بطبيعه الحال كاينين بعض المكونات ديال فريق الرجاء البيضاوي رافضه رفضا باتا، الا انه وللامانه ساخو من الأحسن أنه جاب لك عرض حاليا، بيعه واستافد منه ماديا. هذا هو أحسن قرار اللي تقدر أن الإدارة فريق الرجاء البيضاوي ديروا، لأن كنظن أن العقد ديالو غيسالي متى من الصيف، فأحسن قرار هو أن الرجاء تستافد منه حاليا وتبيعه لفريق النصر الليبي. على العموم ندوزوا الخبر الموالي الإخوان، كيخص بطبيعة الحال الصفحة الرسمية لفريق الرجاء البيضاوي، اللي بطبيعة الحال صفحة في سبات تماما، وحتى الجماهير تعودات على هاد الكسل اللي عند الصفحة الرسمية لفريق الرجاء البيضاوي. باش نكونوا واقعيين، كسل خطير جدا. كنا من أحسن الصفحات في نقدر نقول في السوشيال ميديا، كان ديجيتال عندنا واعر، ما فهمناش شنو وقع بالضبط. الخبر ديال يوسف بالعمري كلشي عارفوه، راه مشى وسينا وداروا ليه التقديم، وما يلا كاتبين حاطينه، مؤسف للغاية ما يقع لفريق الرجاء البيضاوي. عندنا فريق كبير وعندنا مسيرين أقزام ديجيتال، نقدر نقول لكم أنه مشاو اللي كانوا كيسيروا الديجيتال الرجاوي، رغم أن ما كانوش كيقدموا شي حاجة كبيرة. اللي كيسير حاليا ما عرفناش شكون هو، وقت ما كترشق ليه كيلوح خبر دايز عليه يومين عاد كيلوحة. على العموم نقدر نقول نتمنى مستقبلا يكون الخير، نتمنى يتم إصلاح ما يتم إصلاحه، لأن من العيب والعار أن تكون الرجاء بحكم بقيمة أو فريق بقيمة فريق الرجاء البيضاوي ويكون عنده هذا السير المتخبط، فمؤسف جدا. من جهة أخرى الإخوان، لاعب وأسطورة فريق الرجاء البيضاوي محسن متولي بعد ما كان كينتظر اتفاق ديالو مع مسؤولين فريق الرجاء البيضاوي، فمسؤولين فريق الرجاء البيضاوي رفضوا انهم يتعاقدوا مع اللاعب محسن متولي، لانه كان باغي ينهي المشوار ديالو الكروي بقميص فريق الرجاء البيضاوي، فما ما قدروش انهم يحققوا ليه هذه الامنيه ديالو. محسن متولي الان وقع رسميا فريق نهضة الزمامرة بعد ما انتظر طويلا مسؤولي الرجاء بخصوص إمكانية فسح المجال أمامه للاعتزال بالفريق فريقه الأم فريق الرجاء البيضاوي، لكن بدون رد. متولي يواصل نصر سحره بالبطولة الوطنية المغربية لنصف موسم إضافي آخر، وهذه المرة بقميص نهضة الزمامرة. كنتمنى واحد سعيد لأسطورة فريق الرجاء البيضاوي المش اللي هو محسن متولي. من جهة أخرى، تأكد رسميا عودة كل من إسماعيل خاف وآدم النفاتي للتدريب الجماعية. اللاعبين
كانوا غائبين عن المباريات الودية الأخيرة بسبب الإصابة. ننتظر هل سيتم إشراكهم كأساسيين في المقابلة القادمة، أم أن المدرب الجنوب الأفريقي مدرب فريق الرجاء البيضاوي غادي تكون عنده كلمة ورأي آخر. حاليا كنظن أنه غادي يعتمد على الجاهزية أكثر ما غيعتمد على الكفاءة ديال اللاعب. فاللياقة البدنية كتلعب دور. كنظن أنه الآن خصهم مازال الوقت باش انهم يرجعوا اللياقه البدنيه ديالهم. واكبر عدو هذا الموسم للاسف الشديد، وماشي هذا الموسم حتى الموسم الماضي، وهي الاعداد البدني اللي كاين في فريق الرجاء البيضاوي وكثره الاصابات للاسف الشديد. لان كان فتره ديال عمر بن ونيس الاطار التونسي والمعد البدني التونسي ما كانوش اصابات داخل فريق الرجاء البيضاوي، وهذا واقع عشناه وشفناه وحسينا. كاين واحد لا ديفيرونس كبير جدا في الاعداد البدني بين المعد البدني التونسي والمعدين البدنيين الاخرين اللي دازوا فريق الرجاء البيضاوي. الفرق هو انه في العهده ديال التونسي ما كانوش اصابات، نادرا ما كتكونش اصابه ديال شي لاعب، عكس نقدروا نقولوا الناس اللي جاوا من بعده اللي كانت اصابات بالجمله. وحاليا مازال نفس المشكل في فريق الرجاء البيضاوي. وايضا غندوزو غنهضروا على المباراة ديال فريق الرجاء البيضاوي القادمة اللي غتكون بطبيعة الحال مع فريق اتحاد التوارقة يوم الأحد على الساعة 6 مساء في ملعب المدينة بالرباط. تحفة معمارية كبيرة جدا غادي تعمروا جماهير فريق الرجاء البيضاوي. كنظن غادي يعمر كامل. هذا كتوقع ديالي، علاش ان غادي يكون ان شاء الله تنقل جماعي. لحد الان الاخوان فريق اتحاد التوارقه مازال ما حطش التيكيات ديال جماهير فريق الرجاء البيضاوي. جماهير الرجاء البيضاوي كتنتظر التيكيات ديال المقابله. على العموم كنتمنى من الجماهير لا الرجاويه ولا الجماهير المغربيه عامه اللي غادي يلعبوا في هذا الملعب هذا ولا في الملاعب المغربيه الاخرى انهم يحافظوا على هذا التراث، يحافظوا على هذا الابداع، يحافظوا على هذا ما صنع بايدي مغربيه. لاننا الان محسودون على هذه الملاعب العالميه، وخصنا حنا نبرهنوا على الثقافه ديالنا، على ايضا على الحفاظ على التراث وحفاظ على ما صنعت ايدينا وحفاظ على الملاعب ديالنا. وكل شيء في المغرب خصنا نحافظوا عليه، حتى من الشوارع ديالنا خصنا نبقاو محافظين على هذا النقاء ديالو. نحافظوا على الابتسامه ديالنا في الشوارع باش نكونوا شعب ايجابي للغايه. مباراه اللي غنرجعوا لها ان شاء الله لا تقبل القسم على الاثنين. مباراه واش غادي يكون حاضر فيها ايمن برقوق. كنظن ان الجاهزيه ديال ايمن برقوق في القمه ديالو، لان اللاعب جا بالجاهزيه ديالو بنسبه كبيره جدا، بواحد النسبه ديال 90% واكثر، ان غادي يكون ايمن برقوق حاضر في المباراه ديال فريق الرجاء البيضاوي واتحاد التوارقه. على العموم مباراه لا تقبل القسم على الاثنين، مباراه اللي خاص الرجاء البيضاوي يتعامل معها بذكاء وخصو ينتصر فيها، لاننا محتاجين الدراري اننا نحصدوا 3 ديال النقاط ان شاء الله باذن الله باش اننا ننافسوا على اللقب هذا الموسم هذا. لان اللقب خصنا ننافسوا عليه وخصنا نفوزوا به ان شاء الله هذا الموسم هذا. من جهه اخرى الاخوان، فريق النادي الاهلي المصري اللي للاسف الشديد فرطنا في احد الركائز ديال فريق الرجاء البيضاوي اللي كان خصنا نحتفظوا به وخصنا نجدوا مع العقد ويبقى فريق الرجاء البيضاوي، لاننا غادي نحتاجوه مستقبلا اللي هو يوسف بالعمري. لكن الرغبه ديال اللاعب اللي كانت قويه انه يمشي الاهلي المصري، وانه لا اعرف ماذا يعجبهم في النادي الاهلي المصري بكل صراحه. كان من الاجدر اننا حتى المسيرين كيتحملوا المسؤوليه ديال رحيل اللاعبين الى الدوري المصري. نعم احملهم المسؤوليه، علاش؟ انه خص يكون تسيير كبير جدا. خاصك تبقى محافظ على الركائز ديالك، خاصك ايضا المستحقات ديالهم تكون عاطيها لهم في الوقت ديالهم، ايضا باش انك تنافس على اللقب. ملي كتجيب الالقاب راه كتجيب الفلوس بطريقه اخرى، يعني كتفوز باللقب راه ماشي غير الملحه ديال اللقب هي اللي كتستافد، بل كتستافد ايضا من الشركات اللي كيجيو عندك وكيحطوا العلامه التجاريه في الفريق ديالك، وكتصبح فريق عنده قيمه كبيره جدا. وهنا فين واصل الاهلي، وهنا فين كيدخلوا مستحقات كبيره. فهم الان الاهلي المصري الان من بعد حسمات الصفقه ديال يوسف بالعمري، هم الان حطوا اللمسات الاخيره لضم الاردني عوده الفخوري. وهذا اللاعب اللي كنت هضرت عليه وقلت لكم من الاحسن ان اداره الرجاء البيضاوي انها توقع مع اللاعب اللي غادي يطلع رخيص، اللاعب اللي غادي يقدر انه
يتنادى عليه في المونديال ديال كأس العالم، وغتستافد فريق الرجاء البيضاوي بحكم ان كاين شرارة وكاين لاعب عواد الفخري، على الاقل غادي يستافدوا واحد 700 مليون كما قلنا او اكثر. ولكن للاسف الشديد اداره فريق الرجاء البيضاوي ما عندهاش نظره مستقبليه باش انها توقع مع لاعبين دوليين اللي غيفيدوا فريق الرجاء البيضاوي، وغادي يكونوا بملحق سنويه، نقدر نقول شبه مجانيه، لانك غتستافد منهم في المشاركه ديالهم الموندياليه. فهذا هو المشكل ديال الرجاء البيضاوي، وهذه هي نقطة القوة ديال الأهلي المصري، أنك توقع مع لاعبين دوليين وكتستافد منهم ماديا، وأيضا كتكبر الفرقة ديالو، كتكبر القيمة ديال الفرقة ديالو. كيجيو شركات كبار كيحطوا الاسم ديالهم عند الفريق ديالهم، وكيحطوا فلوس صحيحة عند الأهلي المصري. فداك الشيء علاش أن الأهلي المصري ناجح في الشق المالي بشكل كبير جدا. على العموم هادشي اللي كاين الإخوان في آخر أخبار فريق الرجاء البيضاوي. كنشكركم على المتابعة، شكرا لكم وإلى اللقاء.